استمديتما ظنونا مباركي أكين غير قبل ربي نكني ولا بني السعيس ربا فولكي تيبن سيوين تلهنا رو فولكي على خير يقايدا غدوري السوسمية واخا وزوماد فولكي نيتي شوي كيسي ناقص بنادم غماسن كريكا تغوصا ولا إني لابد الكيسن تصويت نغدا الكيسن نسنف كوال نقراتنا نظر داخلو نقول داخلو نحقو داخلي رقوتنا نصبن نغد نسيرتن نسليلت نشكو وكليسة التنين تلقونا نغد تيونا نغد زرا نغد تيمو ماشين واسيف مخ اللي سليلنت وكنتي انتفت انت ورحرشنت سليلنت نغد ملسنت اللي ساتنا استعربت سلسن ستوكلا استعربت سليلنت التنين كني وكيسنت كرجن ولا يرجن كيسنت سليلنت ملان حسنت كديرتو وصوتك كسرينت أرتم حكمت غيرتسنت وكان اللي سني أكين غير كسر بي ما يخشن أكين غير كسر بي الحقد الكراهية البغض الحسد كلو اللي يخشن ما يهرشن أكين غير يعدلان تمحقو يعدلا دور المشاشخة ثنايين يعدلا دور المشاشخة اللي تنسمو قلتي غاوسيوين ولا إني أكين غورتي للكراهية نكراتنخ أو ريحاشا كراكرا أدورو يضرو كراكرا السلفتية أدوري يضرو كراكرا أدوري كات كراكرا وخا نكات القراي لوري كينا لوري سيكيس لوري فالن أترسيون ولا ريفال تيكاس غاني نكات نكراتنخ نكات سماي فولكين دو قراي وريضرين شكو يرواي ميك لزينا قرآن المود يرواي اختي الشيان بالحق دار الوالدين دار طلبان ولي ترونين دار سلمان ولي ترونين وكان قاور السنة شوية تقاور شوية زال شنو بوش خارس مقولة أبغى نقولوا الفيديوهات اللي ذرينين فتوغ ساليد التران أيتماتنا اللي الترانين يسوسمي بها غي كان يصفرحي يسوسمي يسفوقلاي نيغ أيتماتنا اللي الترانين تنايين الناس قدام مدي التناي قدام مدي التني إلا أنت ما درت حرة جمعتين ونخدم مستوريرين وين يسرف الكور دارت حريتين إلا ما يتفهمنا اللي التنيخس سيتنا يتضمن ولقيت اللي يستنيغ نكي يونيت خرانت غمرت يضنين يزد يستوري السن ولي السن مانيكاس وتيلكيم اللي نيغس يلكم يقلب ودارس يقراول ودارس يقدا صافي ليستيونز وانا تلي غني اللي غنضر غماس نولي خسر اللي خساولك فوق حتى ويس كرامرا ديال 31 نتمتنت ونزور مقورن الرئيس محمد الحسن جحود غير اللي خساولك في غاي اللي يجران غاي اللي وقعان اللي غدي يضل العيد يدي كران تلاليت ورقصنا ربي وضمن اللي زرين بلاوا نيغ اللي يشحى وستي نغدا المركوب يشحاوري لي يغلو نيغ تغرست لي شي توسكار ودروان نغد نشاطا تفوقليان دغيك لي كيس يتونان دايلي كيس يجران لي غنوكيغ ديك لي المهم غيك لي سونيغ نكي تغاوسان خلينا نقوماتنا غير الخيران حقا ورسنغ يسقيسني لا غمدنا وانورو ورسنغ المهم شكون كدراو نقولو السنغ يعني مناو أيتماتنا غاد السنغ
أما سن يمينتانوت وخاصة سنغيسنيان ياد لي بهرا الدراريان تماينوت يمينتانوت يقات وسلماد أمداقل يهزان سي محمد أمجار وغادا تسنغ أما سي مدوكال نتاي غان السبب كلها ديك توالات زوارن ولا تيسنات ولا حتى تيسخرات ني هما غادي يسولدو تعجبها لي ني غيسرح يد تلقيت اسيدي عنصرين غدا امسيكاز ولا سميكيزم ارتسولت تلقيت القبليه غدا ني غاسوهو وني غاسين كلي سارسولو ويني على اسرار غاني تيسفلد دا فرار صغير كلي سميتو نادا يغري يتروى يمين تانا تسلداتي الناس ني غواد ما يوني تيني ركني تعيب هو ولا تعيب نكيه تيان ورجود نكاين نخرانيان ولا ريغ العيب نس ولا ديغ العيب بنادم إنا ريغت إنا سكيسي لي دبرو ويون سي تعلق سيس ولكن غايلي زري غادنيا غايلي ستنيغ المسالة دنيا الكيسنغ يكتين ولا المسالة خدامت ارتدو تسندوها وقلي راه تسكرتي ويز الصرا ومالكنا تكرنت غوزا تظلتي جنس تكليتا دنيغ واحد الذكرى وس كرامي روديان وشي غن بعدا غير لي سديك سي تشوف مزوار ولا غير ما كر ما تنقصش محمد النجار غير لي تشمع فيه من ديك الجمهوريه عجيب نفوض بخير وعلى خير ما كاين باس فتو ولكن غير لي سني غير البروبليم مع التيكان انه هناك سيدي رتني تقيت استاذني غاسو راه نتيني غوركيع نيخت بدا شكون كل ما يتيني نكيع اتولي كي والو غير يان بنادم كان متواضع جدا مستواه متواضع جدا اسويرينو يحضر ورياتوي واشكو ارتباق كيختار التنين رحم الله من عرف قدره يعني البنادم ما يسن قدرنس التنوري جراي يساولي لنا كلو اللي غيملانين يعني سلمان ودياه وراكني نكو وجوني يعني كي هاتي بنا الموريكي كلو ميدن طافن كلو وديان إيكاكرا داري خفنس الدار توجانس داري مدوكالنس وليش كلو تني توريكي والو خصا يختني كي استنايتك هاد فلاس وتحكم تشكو لا نولي الداريكا إنا إلا نغينا تتقنا البنسيرتني تار طلباج نورني غير طلباج مني غودرنت ماشي غير نتني كلو مالك من مالك نكران رايسة يودرت وناس يولسن يودرت غداري نكي ني خدا نايتين ويان شكون يمكن التلست لا تلستي تعرض كلوت راسي يلسو أي واحد إلا تنسوس يشتو فن الروايس ويمكن إسرائيل سكرايك راهو مارك أتي دياوين تنايا أشكو ليقا من غد المساوية اللي غايسوا القديان ليقا مقرد القديان وتنتسوا ويمكن أتي دياوي غيك ليقا تلقمت أسلان طلبعت نتغاوسي وين يرني خصت نحسن ما تنتيجان تغاوسا اللي كلو زوار أمرغ نسوسي سورتو البنسير أتار تبدا التنير ورايس كرامر كانوي الخيال البنسير أراس تجرو كرانت مخريس تختو درت نسي سكر فلاس ماري ريما غنتا ديت ماشي فوق دي سكر فلاس ماري غاكو دانيت راه تزيني فاغ دي سكر راه تصلحني فاغ دي سكر ماري راه يفرح فاغ دي سكر ماري في الفرحة ملي يسكر راه سوق أخرى هاد الفرقة نسي سكر ماري راه سوق أخرى تولي تيدي وين السمغ راه يسكر فلاس ماري يترا يسكر المشكل ذكر انت راه يسكر فلاس أي واحد يسكر فلاس ماري وراه يسكر ماري يقال يعطي باطل غدا عشوائي راه يسكر ماري فماخ اللي يسكر أمرغان دا ستالس نتاي أي رايس يشقى دا ستالس ناني إلا نغير حسان وراك وديني غور حسين طافق غديك حسان لمدن حسان ماركز المعروق بان غنكي لمدن حسان ولكن تفلاس تسمت كرا غزود المسايلة نور اللي نغوينا كلهم يدروس
دا فلاس يسن وليت 20 غير روايس سولات يدرس بلا يمدو كان يخساو المهدي بن برك راه غانا معاك سولت يزيد اللي اختار اللي بحار اللي اختار يعتزل المهدي بن برك يغي ساول يقلين بوسلامة زلط مراسني غانا معاك يغي ساول عبد الله بن دريس تملا ربي في راسني غانا معاك يغي ساول بو بكر شتوك رغم يبيك وين شكون اللي كان التلاميذ مصر تلي الاحترام يغي ساول عمر هراولي تملا ربي في الله راسني غانا معاك يغي ساول ما يسمى غويد اللي تعشرين مزيان يغي ساول وعرباتي كدي يغي ساول ويلي ديس يغي ساول عبد الله بيزنقوا يغي ساول يخساول نويلي كاني من الروايس اللي تمكنين سن فلاس شادو الفدا سلانت المسائل اللي غرس اللي اكتنير سلانت المسائل اللي يعني خاصة ساولني ما يسيسم داغ نوريس صنت لي التنين ما غايتي لي خساري تفوق لي وين نعيد العارش خارجتي لي غيميتا تلفت منر ها تيلي غماس نطلب رجت درسيني دار بالحج ريت لي تشارع دارو عشاق قلينا ما يسيسم الشامخ الله يرحمو ريت لي 44 دار به ندو منو ريت لي غيا توك نتغاو للبلايص لي غيكا ارسمي خريقات تفوقلا زود ختان كيسيلي تلقمتاس غير اللي سنيخ اتوري تعمر الحوج قبل يرفض إلا غمراكش 74 إما تي غمراكش صدار البيضة من 74 إلى 89 دار البيضة غزتها إذا وروني نكي واحد يسنتو واحد يسن فلاس ياز رياض أقطاوي سكرام راهو دسين الذكرى 32 اللي سكرنا يتماتنا غينين تانوت مدن اللي ديوينا شكون كشم غينا يكشم دارس القناة كشم دارس أبوني دارس أبوني القناة تاعنا غناني من تانوت ولهنا غالي التنين مدناهن هرز قريقنا لأنه اللي غاسينا يتنفى والبنسير 61 خايب بداو المنسير الله يسجل غماني هاتيني اختيار غماس منو الفيديوهات 61 يداس ألمانيا زوار سيرك ألطوف يمون مولاي محل فازات هاتي بدرك مولاي محل فازات منو طول غماس منو لي فيديو مولاي محل فازات يويت نطي قال مقدم هذا شكون غير سكرن يان واخا وريق الرايس نطي تقن أمساي نغد المسؤول في الربيع تنايوي سكرماني سيرك ألطوف إلا غاكودان الدار البيضاء مراكش ياشكيد مولاي محل فازات اللي خنيوي ماشي غير نتا تي مناو انا كيسمو عبد الله بوجان نتا التنين عمرت باريس كلو تيلي غير عمرت باريس 61 تنتيسكر عمرت باريس الرئيس مشهور محمد الدمسيري ختم كلو تنت 61 ألمان لا سويس لا هولندا لا بلجيك فرنسا كاتني كلو 61 يمون السيرك ألطوف ماشي تنفع البنسيرو جيت تنفع يتعرض إلى المضايقة 76 اختار لي الغلا الجفاف لغينا من نشكر قصيدة عمر فوقلي من 61 حتى يتعرض إلى المضايقة الاستنطاق أريد تعتقل 81 يعمر أقرن تالي غيسولفو مزرويد المسائل تغوسوين لي ضرانين للسوسيال تمازيغ الهوية الأمازيغية تماجي التمازيغ يفتو سلو كونترادا نتا دربيع عبد الرحيم التونسي هاتي لا سول عبد الرؤوف دون سلو كونترادا الودادية التجار المغاربة دون فرنسا الكونترادا وسكواس عام كيسيلان ناني رول تفوض ختانو قرن سكرنا ثلاث سيزيدار بالشركة قنبو الشركة
وقعدت المشاكل اللي غدي كشيم هاتي عاود غماني كاسيت تياماز دماني دي تياماز من شكايكا هاتي عاود ختكولو نيتي تنفاقي دي تياماز غيدي الشاغي والو اكادير زوج زنت غلي هوا طلق زوج زنت اللي غدا سميتو يوريني النات ديال الحسن الثاني 88 تينت مسكيده الحسن والشي ياش كي دسوا وريد ندباها غماس وغرس نتفراوت إن تداغكيس يتعرض للمضايقات يتعرض ميلود ندباها الاستنطاق الاستعلامات العامة الكوميساريات زنيت باش أفاد دنسا والو كرانت غوصة وتنسن أفلات مكات وكا وريمكن تا غوصة يغدارو ريلي ماني دسريت كاتو كايا أستفكا وراستفكا كيعشرخ الفاميلا والبنسير كيعشرخ يقلين العيادي وجمعة ماتيقان جمع أزيكياتي العيادي أزيس بالكنية إيق وجمعة زود بوجمعة أي سيسم يجاويس والتماس والبنسير يويس يبرقيا كيغدار سجلين تسترحم ربي كيغدار ستشارع كيغدار جامع كداري هاتيني غير تجمعتها عشرخت نتا كدارس كان درس تروانس كان داري تروان جامعة كان تروان ودار جامعة تمران ربي فلاس نتا ولا تفقيرتنس سي محمد الفقيه ورسنا غير السليلة ولا العربية يتماس إلينا يتماس من سبابات نتا إلا ختي ورير تيمزيل غيدا وزيكي كان دارسن نير نندغ لان ارتقن الرباب والبنسير الرباب والبنسير ارتحداغ اللي كانين حرايفين غروايس ادسخن العصر في البنسير وريلا عربتي كاز ديسي التنظيميك غوستارانس حاجة عربتي كي على التنظيميك غوستارا والبنسير اما وراي العصر تسكلوت يقلين الحسن كوي غير من اللول يكاتن خزني غير غيزي التنظيميك محمد الزغيل اري التنظيميك وراس تمس كلوت زر لو قتنا يسخر يا دلاري تموند الممثل اللي صراجا جوجين زر لو قتنا راي تيني جوجين كراهما رقاد نغويد اللي كاتنغويد لما يسترواتاد يساس التمزن تاعو هو ريقا يبونصير اشكو غايد لي تمزنو يبونصير التدادين مرغاد غير نحيو جيو غريباب هاتي بونصير يسخر المركان يقلي محمد مبارك لانه راه اللي منو يرباي بين اهل الله يرباي بين الله اللي عبد بن دريس المزودي البنسير محمد مبارك بونصير وغيد هاد اللي كان يرباي بين وانا راه يسجل نتنا يتاوي عبد الله بن دريس بونصير البنسير الناس اختار غوي وريلا ما يبقيني وياه يلي بوجمعة وترودانت حتى نطري الطابزين كل عصرتو موراك كان اشكو علاه اللي عبد الله بن دريس ولا نتا عبد الله بن دريس لان عبد الله بن دريس كتنا يتموندو موراك بدي سقيت تسجل سي الطمز يقول لنا عبد الله بن دريس تملا ربي في لازم كله ولا اني ما تنهلكن عبد الله بن دريس يوريس الكمان وغادي يوريني نتا سكرانت غوسا راك تجلو ختاني يضني محمد مبارك تملا ربي فلاش يوريس لوطار الأطلس نيتمات إمازيغ الأطلس وغوينا طفون شغل دوكا تيري تتبادل لي الطاوسة اللي تسميت نار تخسرت داك اللي طراني نمغور نرباي سنيت مسكين بيجمعون نفس الشيء دوك اللي غيبان الريت ملي تيبدا يخسر يكطي هادوكا تيري تتبادل اللي سكر وكاور دو بغايش يرا يعلم يرا يلمد توا دام تسكرت تجلو ستينس ويتنيتي لا كرايا انا اللي تقلاد غا الرباب ولا غوان وريلي يقلين الحسن اقلاو يويد ولا مطين بالهوا رستن الروايج بيزكارن انت ديوي يحرم يسيس ديوي ولا نقول بنسير ما تغنيوي يا وستارا وقنا ولي سيبدا الله اكبر انا نضر سيموت العالم يا وستارا وقنا والبنسير ديوي فقط يكشم اللي
اشكو حتى غير اللي شي العصرت اللي شي والنير انا يزر تغرس اللي شي كتول بنسير او يكونوا يزر غددي قتالين كله تغلي غلان منا ويربايبين زريدو ضنس ماني كساتني السلعاب زرت الجان الفتلت ماني ختيني كاع يول تبدلو البرد تولي التل بلي ما يمكنش هاي تنيت تسويسيت ردي ستمون ردي ستمون بالمدن اللي نغسديش ناي غدا نسمونها التسجيل ردي ستمون بالمدن تسويسيت تسويسيت سولا راسني تيزوير شكون غاسولي زوير راه يفوز بيباون واقعيا كاتا اللي نغتنيغ لا أخاف لومة لائم وقصود خير ما يتنين تا شكون ربي تعباديان لحق دوري لي الغلوري لي ولي ظلام ورداري لي اي اللي لا صحابي ضا رتني سير دغا اللي نيغ وانا هما القيام اللي جاك نيغ صنع نكي لا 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 سميتو تلقمتا شي هنا يدي يرا حتى يشمس شكون اللي خصني كيسبي إنه هوبو نقني كلي تنطاق كل ما غيلا اللي يتبع هاد الواو أرنتكيس الواو بوي زكر نورنتيني كني بوي زكر أرنتيني بي زكر بوي فنزي وراننا بوي فنزي راننا بي فنزي بوي زكار نورنا بوي زكار رانتيني بي زكار بوي الماون ورانتيني بوي الماون رانتيني بي الماون تكيس الواوان شكون صافي باين مول اللي جاتني نستعرض صاحب وكذا بدون بلا القوت نقض نغيكيس كي نغلي غورلينت ولا نطلب هاد المسائل ني غورا ديال لي تشوش قد البشر كلش ورا دخلو ني سميتو وكان غليس ني مولاي محمد فزات ايتون دا سميتو غليس هنا ني غماشي يا الفيديو اتاري التليان اريد تقال مقدم نتا توان الربيع هاتي لاغي هاتي ديني غونية ديلا أزا ندو حمد نتزني تاتي اختدا 1900 تي زريختيا دغيا الفيديو اختها تا 1946 1946 غماني فرنسا ما دغيا غويغيلا هاتنين هاتي لا نغينا هنزا هات هزا ندو حمد غاد أريس السلك صوتيه هي يلستين الروايش اختا تقاطروميت يستكعجبن تصور دي سنتكر جو دي غاسن توسي سميتو جو دي غاسن كتناقص غوا يقلن الرئيس العربي ندو حمد برشيد غوا يقال الرئيس كارطوش عميس الحسين قرطوش الرئيس محمد قرطوش ندو حمد هاتالي صود العواي هاري كاتريبان غوا يقال الرئيس يدر تملان ربي أتيغوي مود كله تملان ربي فلازم إلا سول حسن ويدري ويس الرئيس يدر ويس الرئيس يدر هاتي إلا سول نتا يويد تقاعد نسخ فرنسا وقالني غاونا للتليا اللي مقدم هات عزا هاتي تلا تصويراتنين الساقيس القصوتي هي باش بواقعيين نتسنمانتيني يغرا نساول الزوار ناوي إنو أنغميس أدريس ناوي ميك يدوس نيميك يعني الحقيقة يغرا تقول راوي غير الحقيقة دريس راوي غير نيميك شكون تشقى يغرا توقع فكرة يغرا توقع فكرة هاتي تشقى وانا يداق السلف يتماثل وانا مو داق شويه يسكر هر هنا الحالة يصبر الكاتورة تقلق أين تعجبني الناس أين يعجبني بنادم مرتي التيني غير ينتقد بنادم النقد كان بناء قبلت ولكن باش أهل التيني تبع الفلاطة ورفلك بسلق فلور تبسلت راك تقدر راك تحترم أقول له تحترم غندن أشكو إلا يلصق لكي بنادم راينا تعجب أكون داخسني من رعايتما أرتولت يضم على فيديو يضم ويختم ربي أترد برغيكرا يويزن داغي فولكين نبيهتي استكور مرقرا دغمات نخلي دارو مزختا اللي قران أشكونا إلا نتسول دار السطيا دي غير تيكمي عصلور نو فيه مستفرا غرزغو السنة دا غيدي لا غصاد مثل الحد ردا سميتو هن المقارنة تولشيان ضيض غمس نتيزي تيسيان دمراوت نضيض غماس يان
وسايس تبادو التمازيغ الثامنة رقيس نساول فونازور الرئيس حماد وتغزوت تنمرتاي تما دور يضني أسر يضني الفيديو يضني تيمنسيوين نغد تيمكليوين نغد تيناترام هذا غيغفر ربي تما مبارك وعشيركم مبارك رمضان.